السلام عليكم. كي دايرين؟ واش لاباس؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى كاملين تكونوا بخير. مرحبا بكم عندي في la chaîne، مرحبا بالجميع. ما تديوش عليا، جاتني في شكال نهز تليفون نبقى كنهضر ما حدايا حد. ما المهم غادي نولف، ياك شوية بشوية غادي نولف. كيف شفتوا الاول ديال الفيديو كنت فقت، دوشت، نشفت شعري، يلا ساليت شعري وصافي. دابا غادي نشر شي حوايج هنايا، كاين انا وكرامي في التراس وصافي. شو شعري، شتو التقطيعه اللي درت ليه؟ هو كان طويل، ماشي طويل على هاد الطول، كان على هاد الطول، كان هنا غير داير هكا. انا درت ليه هاد التقطيعه هادي ديال التسعينات، شفتوها كي جات زوينة صراحة. ما ندمتش والله ما ندمت حيت درتها. عرفتي بزاف د البنات كانوا في انستغرام تيقولوا لي ناري قطعتي شعرك نصيره غادي تندمي. والله ما ندمت. عرفتوا علاش ما ندمتش؟ حيت شعري كان هكا، كنت كندير ليه بزاف، كندير ليه مسرح، ما كندير لا wavy لا curly لا والو. دابا ملي درت هاد التقطيعه قدرت ندير ليه ماشي wavy، قدرت ندير قصيصه، ها هي عندي قصيصه. قدرت كيف شفتوا في الفيديو كنت دايرة داك bouclé، ها واخا ما كيبقاش ليا، mais au moins في les points نشوف كي كيجي مشعكك، ديك المشعكك كتجي واعرة والله. ثقوا بيا، انا كنت مولفه شعر غير مسرح مسرح مسرح، ولكن ملي جربت شعر هكا مخربق عجبني، جاني نفخ ليا راسي، نفخني كلي. So انا دابا غادي نشر الحوايج وغدوزو معايا نهاري. نهاري بدا دابا، شحال في الساعة؟ وسط النهار. دوزو معايا نهاري حتى العشيه. وحاجه زوينة كاينه اليوم هي نجيب ماما من المطار، جات من العمرة، الله يقبل ليها العمرة ديالها هي وخويا، نمشي نجيبهم وهادشي اللي كاين. That's it. كنت قررت، كيفاش قررت نبدا اليوتيوب؟ هي كنقول غنبدا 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 شوية وانا نقول اليوم غتبداي، اليوم ما تفكري في حتى شي حاجة. بقيت تقولي نبدا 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 نبدا، عمرك ما تبداي. غنبدا غنبدا غنبدا، هي غنوض غنهز التليفون وغنصور، واللي كاين اللي كاين غنوري لكم، ونهاري كيف داز غتشوفوه و that's it. يلا نحط التليفون شي قنت نشرو الحوايج. كرامي قول السلام، قول لهم السلام، مرحبا بكم في la chaîne. غتبقاو تشوفوني انا ومامي، نبقاو نحطو لكم فيديوهات، نبقاو نقولوا لكم اليوميات ديالنا والهبال ديالنا. حنا مفروحين شوية، قولوا علينا ياك. ما تعدنيش، ما تعدش ماماك. شوف الفيديو، شوف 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 هنا، شوف هنا، شوف هنا. لا لا، هيا هيا هيا، لا هيا هيا في كاميرا، هي التليفون لتحت لتحت، شوف لتحت، شوف تقلب عليكم. اما شوف الفوق، شوف الفوق، قول لهم سيروا، قول ميمي سيري. هذا الزين ديال ماما، شفتوا ال beau gosse ديال ماما سميتو كراميل، فعمرو عام و4 شهور، bichon havanais ياك كراميل. شوف هنا، شوف هنا، دير لهم السلام، قول لهم عندي عند انستغرام، دخلوا عندي ديروا لي follow. OK coucou زين ماما، حبيبه ماما، دير السلام. شوف ما تحشمنيش، راه دايرة لك فيديو. يلا دير السلام قدام كاميرا. سلام، دير سلام، دير سلام، ودير سلام. كراميل كراميل، شوف دير سلام، يلا دير سلام باش نعطيك بونبون، نعطيك شي حاجة زوينة بزاف. دير سلام، دير سلام مامي. لا لا ما تعطش، دير سلام. كراميل دير سلام، ضروري تحشمني في الكاميرا، يقولوا ما مربياش الكلب ديالها ما كيسلمش. واش شريف دير سلام، سير عود راسك كاع بعيد مني خاصمين. ساليت النشار ديال الحوايج، ودابا بان ليا في هاد les box بغيت نكملهم. les box ديالي انا غنصورهم لكم، مازال ما كاملينش، باقي خصني نتنظفو نكمل ليهم les stickers ديالهم وداكشي كامل لصق نكملهم. هادو ما كاملينش، هادو يلا كان جاوني عند النجار وصبغتهم، بقيت معاهم في الصباغه خليتهم ينشفوا، ودابا خاصني نكملهم. صراحة بقات عندي كمية محدودة، ما جبتش بزاف، جبت غير كمية محدودة. شي نحسب لكم شحال عندي، 5 10 14، non قولوا 15 وحده، قولوا انا سكنت، قولوا بقات عندي 15 pièce ديال هاد les box، ماشي بزاف. غنكملهم ومن بعد على حساب نشوف نكوموندي الاخرين، عاود نقاد الاخرين عند النجار. كيشدوا شوية ديال الوقت صراحة، ملي كيقادهم لك النجار كيبقى معطل فيهم. وانا كانوا عندي شي وحدين وتباعوا، كنت كنديرهم ونبيعهم، نقادهم ونبيعهم من شي عام دابا تقريبا، وما كنديرش بزاف، كندير غير مثلا هضروا معايا، وغير في الانستغرام كنبيع. هضروا معايا البنات قالوا لي بغينا جوج، بغينا ثلاثه، بغينا وحده، بغينا هادي، بغينا هادي، كنجمع شحال من وحده بغات، كنكوموندي، كنقادهم، كنبيع، صافي. ما كنبارطاجي، ما كندير ال publicité، ما حتى شي حاجة من هادشي. دابا قلت نكمل هادو، نبيع هادو، ويمكن عندي les box اخرين وغنقاد ال compte مزيان وغادي ندير شي publicité، واللي بغاهم يلقاهم واجدين، ماشي بحال نقول لهم اوكي تسناو شوية حتى يكونوا واجدين ونعطيكم. هادشي اللي كاين. وهادي نقدم لكم هادي الشجيره ديالي ديال الزيتون، شفتوها؟ بقيت في الشمس، راه تبرونزيت انا في الشمس، خرجوا ليا لا لا vitamine D. انا رجعت لكم من بعد ما تغديت، وصراحة ما كرهتش دابا نتكا. انا كناكل كي كنطرخ هكا، خصني نتكا شوية، نقدر نتكا نقدر لا، غنشوف. نسيت واش باديه vlog، قلت اشنو نسيت حاجة. كنت باديه اليوم vlog خاصني نكملو، مازال ما ولفتش الحياة ديال youtubers، les vlogs وكذا. ايوا صافي، العشية خصني نمشي نجيب طونوبيل من lavage، حطيتها في lavage تغسل تنقى. ايوا نجيبو الطونوبيل و خاصني نمشي نشري الورد لماما، خاصني نمشي نشوف شي بوكي ديال الورد زوين لماما، حيت قلت لكم اليوم غنمشي نجيبها من المطار، جات من العمرة، الله يتقبل ليها، فرحانة وحق الله، توحشتها بزاف، توحشتها، راه جلست شحال 15 يوم، واو توحشتها. ايوا نشوفوها، الله يجيبها بخير، الله يوصلها بخير، والله يقبل ليها العمرة ديالها هي وخويا، والعقبه لكاع les mamans وكاع الامهات واي واحد، اي واحد كيتمنى يمشي للعمرة يمشي ليها ان شاء الله، واي اب كيتمنى يمشي للعمرة الله يرزقها ليه، الله يرزق لكم العمره، الله يرزق لكم داك المقام. كان من الحلم ديال ماما انها تمشي وراها مشات والحمد لله، وانا فرحانة. المهم كيف قلت لكم غادي نمشي نجيب الورد. صراحة انا ما عرفتش شنو كيديروا الناس، شنو كيستقبلوا بالناس اللي جاو من العمرة. انا قالت لي جده خاصنا نستقبلوها بالحليب والتمر، وخاصنا نستقبلوها وقيله بالورد، الورد والحليب والتمر. قلت لها واخا اللي بان ليك نديروه، اللي بغيتي زعما نديروه. قالت لي واخا. قلت ليها اوكي انا خصني دابا نمشي نشوف شي بوكي ديال الورد. شوفوا كنهضر معاكم فين الناس. بغيت نشوف شي بوكي ديال الورد زوين ناخذ لماما، وهادشي اللي عندي اليوم. نشوف البوكي، وما كرهتش نمشي للسوق، بغيت نشري شي ميكرو، خاصني ميكرو. قلت لكم خاصني ناخذ ميكرو، خاصني ميكرو وخاصني bouquet de fleurs، وخاصني نجيب طوموبيل من lavage. صراحة عندي بزاف ديال الحوايج نديرهم، وخليكم معايا دابا. انا بديت معكم النهار، ما جاتش نستوبي، غنكمل لكم كلشي. مرحبا بكم وبسلامه. وخليكم ما تزابيوش، ما تزابيوش. oh my God، وليت كنهضر بحال ال youtubers. écoute-moi، regarde-moi، الله يحفظ. اسمعوا، خليكم معايا في الفيديو، ما تمشيو فين. انا اللي كنهبر وكنعاود نرجع، ولكن نتوما غير خليكم، حطوا التليفون استناو عليا نشوفوا هذا الفيديو كيف غيطلع. بيزوات. كنت في السوق، مشيت السوق بحال وخديت ميكرو و سميتو stabilisateur، داك اللي كيفيكسيو الميكرو. صافي دابا نمشي ناخد maïs الذرة. من بعد ما مشيت لسوق الحد خديت ال micro، stabilisateur، المهم خديت داكشي اللي كان خاصني. دابا غادا لإنزكان. ورا السوق كاينه الشوايه ديك اللي كيشويو. توحشت ناخذ شي ساندويتش تما من عند واحد كنا كنتقداو عنده من زمان، تيدير ماكله نقية، باش ناكلو عنده وصافي. هادشي اللي كاين. خليكم معايا، نصور لكم. دابا صافي كليت الخبز، خبز ديال الصوصيط. الصوصيط اش انت؟ الصوصيص، الصوصيص. ودابا نمشيو، bye bye. ايوا دابا نتمشاو شوية في la côte، دابا نتمشى شوية في la côte ونشوفو تشوروس الا كاينه، وكرامي حتى هو يجري ويتمشى. ها هو كرامي السامية، هو الله يستر، كيعيبني كيعيبني. Caramel. Caramel. Assis. Couché. كيسلم. Couché. Oui. سلام سلام. دير السلام. أنا دابا خارجة نمشي نجيب ماما من المطار. أنا خلطت الصينية، ها الورد، كاين شي حاجات اخرين. ايوا يلا نتلاقاو. ايوا ما شنو هو الاحساس ديالك؟ باش كتحسي؟ من فين وصلت؟ ولا باش كتحسي؟ صوريني يا بنت حرام الله هذا. صورك بلاتي نسيت وجهك. واخا نسيت نصورك. يلا امي بتصور، جده بتصور. يلا جده، يلا امي قولي لي الاحساس ديالك. قولي لي الاحساس ديالك. ملي كنا نوصلوا بخير وعلى خير. هي شي كلمة اخرى. بخير لاباس. كيفاش بخير؟ كل الاحساس ديالك. صافي. غريبة. ما كان غريبة. وفين حنا؟